أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. ما شاء الله ما شاء الله. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. ما شاء الله ما شاء الله. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. ما شاء الله ما شاء الله. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. سبحان الله. فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. ما شاء الله ما شاء الله. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا. ما شاء الله. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. ما شاء الله ما شاء الله. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. آمنت بالله صدق الله العظيم.